السلام عليكم. خبير تحكيمي زكريا الوردي كان يستحق الطرد في مباراة الزمالك وسيراميكا. أعلن سمير عثمان الخبير التحكيمي أن زكريا الوردي لاعب نادي الزمالك كان يستحق الطرد، وقال الإنذار الأول للاعب مستحق لأنه لعب بتهور. وأضاف محمد معروف حكم كبير ودولي: في مثل هذه الكرة يجب أن يحب نفسه ولا يحب أحد آخر. كان سيخرج البطاقة الصفراء الثانية لكنه تراجع عن قراره. كان يستحق البطاقة الصفراء الثانية والطرد لأنه لعب بتهور. وتابع: الهدف الأول الملغي لسيراميكا قرار صحيح. واختتم قرار حكم المباراة بإلغاء هدف أحمد ياسر ريان الثاني قرار صحيح.